اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ضاحي الكعبة وفالق الحبة وصارف اللذبة وكاشف كل كربة، أسألك في هذا اليوم من أيامك التي أعظمت حقها وأقدمت سبقها وجعلت عند المؤمنين وديعة وإليك ذريعة وبرحمتك الوسيعة أن تصلي على محمد عبدك المنتجب في الميثاق القريب يوم التلاق فاتق كل رتق وداع إلى كل حق، وعلى أهل بيته الأطهار الهداة المنار دعائم الجبار وولاة الجنة والنار. وأعطنا في يوم هذا من عطائك المخزون غير مقطوع ولا ممنوع، تجمع لنا به التوبة وحسن الأوبة يا خير مدعو وأكرم مرجو يا كفي يا وفي يا من لطفه خفي. الطف لي بلطفك وأسعدني بعفوك وأيدني بنصرك ولا تنسني كريم ذكرك بولاة أمرك وحفظة سرك، واحفظني من شوائب الدهر إلى يوم الحشر والنشر. وأشهدني أولياءك عند خروج نفسي وحلول رمسي وانقطاع عملي وانقضاء أجلي. اللهم واذكرني على طول البلا إذا حللت بين أطباق الثرى ونسيني الناسون من الورى، وأحللني دار المقامة وبوئني منزل الكرامة، واجعلني من مرافق أوليائك وأهل اجتبائك واصطفائك، وبارك لي في لقائك وارزقني حسن العمل قبل حلول الأجل بريئا من الزلل وسوء الخطال. اللهم وأوردني حوض نبيك محمد صلى الله عليه وآله واسقني منه مشربا ربيا صائغا هنيئا لا أظمأ بعده ولا أحلأ وردا ولا عنه أداد، واجعله لي خير زاد وأوفى ميعاد يوم يقوم الأشهاد. اللهم ولعن جبابرة الأولين والآخرين وبحقوق أوليائك المستأثرين. اللهم واقسم دعائمهم وأهلك أشياعهم وعاملهم وعجل مهالكهم واسلبهم ممالكهم وضيق عليهم مسالكهم ولعن مساهمهم ومشاركهم. اللهم وعجل فرج أوليائك واردد عليهم مظالمهم وأظهر بالحق قائمهم واجعله لدينك منتصرا وبأمرك في أعدائك مؤتمرا. اللهم احفظه بملائكتك، اللهم احفظه بملائكة النصر وبما ألقيت إليه من الأمر في ليلة القدر منتقما لك حتى ترضى ويعود دينك به وعلى يديه جديدا غضا ويمحض الحق محضا ويرفض الباطل رفضا. اللهم صل عليه وعلى جميع آبائه واجعلنا من صحبه وأسرته وبعثنا في كرته حتى نكون في زمانه من أعوانه. اللهم أدرك بنا قياما وأشهدنا أيامه وصل عليه واردد إلينا سلاما. والسلام عليه ورحمة الله وبركاته.